السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ اموركم؟ حياتكم؟ دنيتكم؟ اهلا بيكم بحلقة، طبعا اول مرة اسويها، هاي اول تجربة الي، ان شاء الله يا رب تنجح. اهلا بيكم بحلقة لو خيروك. طبعا جاني اول طلب يقول لي لو خيروك توقف ابو تاكسي وتقول له ممكن تفرني شوية، لو تشرب عصير طماطة. وهسه راح اروح اوقف ابو تاكسي، بس الله يستر، خاف يقتلني. السلام عليكم، عادي تفرني بالسيارة؟ عادي تفرني بالسيارة؟ مو تصور. شقياك. على فكرة وافق ابو التاكسي وفرني ترى ورجعنا، بس قال لي لا تصور. ثاني سؤال يقول لي لو خيروك تسوي 20 شناو او تصبغ اظافيرك. اكيد يعني مستحيل اصبغ اظافيري. تعالوا خلينا نلعب شناو. سؤال لاخ يقول لي لو خيروك ترقص بالشارع لو تشق 1000 دينار. هي مال ارقص بالشارع فشله، فخله شق 1000 دينار.